بونجور مرحبا بكم مره اخرى في الماتينال. كما تشوفوا فما لوجو جديد، دونك فما برودوي جديد في برنامج الماتينال خاطر الدليل ما يوفاش. لو برودوي جديد اسمه كونفي مارك موبل اي ديكور. كما شفتوا من الاسم اللي هو كونفي جي مي كونفيونس اي ثقه، والمارك اللي هو مارك نتاع ديكور وموبل. دونك احنا بالنسبه لينا اليوم باش نحكي لكم على الدليل نتاع كونفي مارك اللي هو باك دو مارياج. الطفله اللي عرسها قريب ان شاء الله تنجم تدخل وتشوف الباك هذه اللي شنو فيها بيت نوم وبيت فطور وبيت الصاله. دونك اذا كنت تحب تربح الباك هذه ما عليك كان تدخل معناتها الباج نتاع كونفي مارك وتلقى تصويره فيها اللوجو نتاع قناه التاسعه. دونك تبارتاجي التصويره هذيك وتلاقي فيها ثلاثه من صحابك وتعمل بيان سور جيم الباج كونفي مارك، وبيان سور صحابك لازمهم يبارتاجيو التصويره هذه وان شاء الله تكونوا من رابحين. نذكروكم انه كونفي مارك راهي موجوده في المنيهله وفي سكره وفي سوسه وقصر هلال وجمال والجم. نحب نذكركم انه كونفي مارك هي دي برودوي دو كاليتي وراهي فيها ديزاين وتوندونس افيك دي بري امباتابل. معناتها ما تلقاوش السوام اللي عند كونفي مارك ما تلقاوهاش في بوتيكات اخرين، ومعناتها على ضمانه برنامج الماتينال. عندهم ان بون سيرفيس، تلقاو ناس يستقبلوكم يوريوكم معلومات يعطيوكم شنو عندهم كوم برودوي، نجموا حتى معناتها ينصحوكم شنو تنجموا تاخذوا شنو ما تاخذوش، شنو يواتي لي سالون نتاعكم ولا الحاجه اللي تحبوا تبدلوها ولا تحبوا تشريوها. كيف نحب نذكر انه في كونفي مارك فما المود دو بايمون معناتها باغ فاسيليتي، تنجم بشويه احنا نقولوا هكا تخلص كل مره حويجه مع كونفي مارك. يعني قاعده راهو نحكي بالفرنسي للناس هكا شويه فرانكوفون، كيف نحب نفسر للناس العاديين اللي يحبوا يفهموا شنو هو لي برودوي اللي تقدمها كونفي مارك. دونك معناتها سيرفيس مزيان للناس اللي باش ننصحوكم، مود دو بايمون تخلصوا بشويه، كيف راهو فما برودوي دو كاليتي. نعاود نذكركم بالارقام نتاع كونفي مارك هي 73 570 511 ولا 58 388 718. ما تنساوش تدخلوا على الباج كونفي مارك وتلقاو تصويره فيها لوجو قناه التاسعه، تبارتاجيو وتلاقيو فيها صحابكم وان شاء الله يكون فما تيراج او سور ويختاروا منكم شكون الرابحه اللي خاصه عرسها قريب. ميرسي بوكو كونفي مارك وميرسي بوكو اللي تابعوا فينا الكل. احنا تويكا جينا العمده الفقره سي عماد. بونجور سي عماد. صباح النور فاطمه. الحمد لله. صباح النور البنات، صباح النور للمشاهدين الكل. واليوم باش نحكيو على علاقه البو بولدو، لكن قبل نمشيو لعلاقه ايوب بسلطه. اكيد. دونك مشاهدينا رجعنا مع بعضنا لكوجينتنا. العلاقه هذه ما تنقطعش معاكم، علاقه انه نودوكم ونفيدوكم في ذات الوقت. اختنا فاتن الحصيري جاء الوقت بعد ما حضرنا الكوسي نتاعنا والشكشوكه اللي اختارتها اليوم بالبرودوي اللي هو تو ولد وقته الفول الاخضر مع القرع مع كما قالت نجموا تعملوها بالقديد ولا بالبنادق ولا بالمرقاز كما تحبوا انتم. اليوم باش نحضروا سليطه بالفجل تهضم هذايا الكل. الوغ واكيد فيها فرماج مريح اخترت لنا. انا قاعد اشوف في زوز انواع، شنو ما اخترت؟ اخترت الكومباني والإدام. باهي كومباني والإدام هو الإدام اللي يقولوا توانسه الفرماج الأحمر، فرماج بنين برشا من عند مرياح على خاطره 100% حليب كيف ما نقول لكم من منتج طبيعي برشا. نكملوا هالسليطه هذه وناخذوا اسرارها اكثر معك. نعصر القارص نحط فيه شويه ملح وناخذ الفجل نحكك الاحمر نتاع الفجل باش يسيب القشره الحمراء البرانيه باش يسيبك الجو الاحمر. ونقص الفجل اون رونديل ونرقدوا في القارص. يلزم يتبنى في القارص شويه في القارص باش يسيبك اللون يولي كيما لون الترشي. انا السلطه هذه تعجبني بالطريقه هذه. نعملها بالبسباس ونعملها زاد الفجل يبدا حي. لا هذا بصل ابيض والقلب نتاع الكلافس يتقصوا جيدين. القلب نتاع الكلافس جيد والبصل الربعي البصل الابيض نتاعنا. لان احنا عملنا جوست سيترون ديجا باش نزيدوا عليه نتصور زيت بركه ولا القارص موجود. جوست شويه ملح شويه فلفل اكحل و شويه زيت زيتون زين. هذيك هي سليطتنا حضرت. فوالا يعطيك الصحه. دونك ما بقى الا باش نزينوها من بعد ولا باش نخلط معاه الفرماج؟ لا باش نزينو من الفوق. باش تزين؟ باش نزينو الفرماج هذايا بالفرماج لي دام والكومباني باش نزينهم فوق السلطه من بعد. كبار وزيتون وليمون ومتنوشه سليطه مع الكسكسي. باهي عارفين. دونك هذه السلطه نتاعنا اللي باش نقدموها مع الكسكسي قلنا وشكشوكه القرع. بعد شويه نرجعوا مع بعضنا نشوفوا الاطباق كيفاش باش تزين طاوله الماتينال، لكن خلينا مع اختنا فاطمه.
ميرسي بوكو لي شيف. نجيو تويكا العمده ونشوفوه ايش محضر. اليوم حكايتنا قريبه برشا لواقعنا. اليوم باش نحكي لكم على علاقه طفل بوه. الطفل هذا تولد بعد 15 عام من العذاب والمحاولات والصبر، وتولد بعد برشا دموع ودعا ربي من والديه باش يرزقهم بهديه تعوض لهم على ايامات الشقاء والتعب. وجا النهار هذايا وتولد فيه الطفل، ومن نهارتها وهو مدلل وين نحطك يطبق الورد، يطلب اللي يطلب يلقى. بوه يخدم عليه ليل ونهار وينقص من روحه ويعطيه، يوصل يقعد بالخمس سنين ما ياخوش حوايج لي هو، ويلبس ولده احسن لبسه، يقريه احسن قرايه وما يحسسوش بالنقص قدام اصحابه. قراه في احسن المدارس لين وصل للجامعه، بالرغم اللي البوه كبر وما عادش فيه حيل، قعد يخدم على ولده باش يكمل دراسته الجامعيه، يروح مهدود اخر النهار على خاطر نواره عينيه اللي يشوف به الدنيا. الطفل في وسط هذا الكل مش حاس بوه، عقل صغر، قلة مسؤولية، وهذا عادي. أما اللي ماهوش عادي اللي مش نحكيه لكم تو. الطفل تعرف على واحدة من دولة أجنبية، وبالطبيعة طور علاقته بها باش يخرج بحذاها وتورق له، وكما فئة من شباب تونس يحبوا اللقمة السهلة، حب ثنيته قصيرة وما غير برشا تعب يوصل للي حاجته به. بعثت له فلوس، ركحت له ريقه، ركحت له الفيزا تقبلت، وقصت تذكرة الطيارة، وروح لدارهم باش يحضر دبشه ويعلم والديه. تلفت البوه وقال له اللي هو مسافر وخرج. على تسكيرة الباب البو يطيح. الطفل وصل للمطار وفي السال داتونت يضرب التليفون، يلقاه صاحبه، قال هذايا اكيد مش يكلمني واسمع لي انا مش نخرج مش نسافر، حب يودعني. قال له لا، كلمتك باش نقول لك البركه فيك بوك والدوام لله. طاح التليفون والدنيا دارت بيه، وتعدى فيه لمحية بوه قدامه، قداش تعب بوه وقداش هز وقداش دلل. خرج يجري كل مهبول من المطار، يصيح ويعيط ودموع على خدوده، ومن وقتها وهو حاسس بالذنب وداخل وخارج في الحله. حكايتنا اليوم حزينه وموجوده ياسر في بعض العائلات في تونس. علاش ما نعرفوا قيمه العزيز علينا كان كي يمشي؟ علاش مش من الاول نستحفظوا عليه ونستغلوا الاوقات الحلوه معاه؟ علاش احنا انانيين على خاطر مصلحتنا ما عادش نغزروا لتالي وما عادش نخموا في والدينا، في بونا اللي تعب وشقى علينا؟ في قصتنا اليوم حبيت نركز على دور البو. صحيح الام دورها كبير والجنه تحت اقدام الامهات، اما زاد دور البو مهم برشا. البو عزيز وغالي، البو اللي يسهر الليل يخمم كيفاش يقلع الفرنك باش يوصل صغاره، البو هو اللي من برا قوي وصعيب ومن الداخل كصغير ويتقلق قلبه يبكي الدم عليه. من غير البو حياة الصغير عمرها لا تكون متوازنة. البو كلمة كبيرة ومعناها كبير. استحفظوا على والديكم وعلى أبنائكم وفرحوهم حتى على حساب مصلحتكم وسعادتكم كرد جميل على الأقل. ومع الوالدين بصفة عامة لازم تغيب الأنانية، تنسى روحك وتتفكرهم هما. الله يرحم كل بو متوفي وربي يفضل كل الوالدين نتاعكم الكل، وإن شاء الله بنصيحتنا هذه اللي غلط حتى في حق بوه وإلا أمه يصلح الوضعية على خاطر ما نعرفوش على الدنيا، وإن شاء الله ربي يطول في أعمار والديكم الكل وربي يفضلكم والديكم. ميرسي بوكو عماد. دونك نجيو الفقرة صافي فاطمه. كالعاده كما كل نهار اثنين عندنا فقره لاجوندا كولتوريل واللي نهزكم البرشا رونديفوات برشا عروض فنيه مسرحيه وغيره تنجموا تمشيوا ليها انتم والصغيرات كما تقول فاطمه توا رجعوا يقراوا وبريود امتحانات دونك صايب علينا من الصغيرات. دونك نبداو باول دات معنا واللي هي 11 فيفري. ايش عندنا فاطمه 11 فيفري؟ عندنا عرض الموسيقى الكلاسيكيه للفرقه السيمفونيه التونسيه بالمسرح البلدي مع 8 متاع الليل نهار 11 فيفري بالمسرح البلدي 8 متاع الليل. نهار 12 فيفري مش نقربوا لعيد الحب احنا هكا. نهار 12 فيفري فما عرض الزيارة بالمسرح البلدي بقيادة سامي اللجمي، العرض الشهير والمشهور اللي هو باش يكون نهار 12 فيفري بالمسرح البلدي مع 7:30 متاع العشية. نقعدوا مع 12 فيفري وين عندنا عرض حفل اوماج جاك بغال. بالحق محلاه ياسر العرض هذايا، الناس المغرومين بالغناية القدم وبالعاصمة بين الستينات والسبعينات، دونك ما عليهم كان يمشيو للاغورا مع 7 متاع العشيه ويمشي يلقاو دليل عقبي وعليا سلامي وبرشا مفنانين ومغنيين اخرين ويمشي تلقاو عرض اوماج ابغال. نهار 13 فيفري فاطمه عندنا عرض فيلم بلوتو بيرد اوف براي باش تلقاوه كيف في اللاغورا مع 7 متاع العشيه. برشا يقولوا له هذا لو روتور دو لا كوبين دو جوكر، برشا سموه هكا الفيلم. نهار 14 فيفري عندنا عرض مسرحيه مدام ام لآسيا الجعايبي 7:30 متاع العشيه في الكاتخيام ماردون
دونك هذايا عرض محلاه على الاخر، انا ماذا بيا نمشي نتفرج فيه. نهار 15 فيفري عندنا عرض مسرحيه روح الفاطمه الفالحي اللي كانت ضيفه هنا معنا برشا نجاح على الاخر، خذا ياسر سوكسي العرض هذايا باش تلقاوه بالمركب الثقافي والرياضي بالمنزه السادس مع 7:30 و7:30 نتاع العشيه نهار 15 فيفري. 15 فيفري مازلنا معه متواصلين ونلقاو عرض موسيقي عربون 2 زاد كيف كان حاضر بطل العرض بحذنا هوني في الماتينال، وهذا باش يكون في المسرح البلدي مع 7 نتاع العشيه. دونك 15 فيفري عرض موسيقي العرض باسم عربون 2. نختموا ب 16 فيفري واخر عرض هو لوبيك شو دو حسن الدوس. بالحق الشو اللي صنعوا فيه برشا توانسه واللي هو قاعد يحضر له على الاخر وقاعد يعمل مدخكاج ميدياتيك للعرض نتاعو. العرض لقاوه في المسرح البلدي 6 نتاع العشيه نهار 16 فيفري. ان شاء الله نكون عملت بكم دوره مزيانه في لاجوندا كولتورال. عطيتكم دات تنجموا تحفظوهم وتشدوهم، ما شديتوهمش ارجعوا لصفحه الماتينال ولا صفحه التسعه ولا تفرجوا في الغديف وتفرجوا معنا وشوفوا معنا لي دات اللي عطيتهم لكم. مشكوره صافي. نجيو الروسي وقت خصيص اللي ما لقى عاودوا تفرجوا. لا مش هكاكا، انت تحكي وتغزل فوجينا تعمل هكا تغزل فوجينا جاعت مش انت فكره مش انت هنا انت زي روسي انا جاء وقت غوسي ستايل. وكما قلت في اول الحلقه اليوم باش نحكي على الجيلي ولا لو كارديغان. القطعه هذا اللي بالحق احنا يمكن نسي ما نعطيوهاش برشا اهميه في الكاردوروب نتاعنا، يمكن من الحاجات اللي ما نشريوهمش برشا، الوغ كو هي سي اون بيس باش تكون انديسبونسابل في السيزون الجايه. دونك من توا هكا في لي سولد كان تلقاو الكارديغان ولا الجيلي عليكم كان تاخذوه معناتها. دونك تبدا بالسيليكسيون الاولى، عملت اون سيليكسيون نتاع لي جيلي هذوما اللي اون غروس ماي لي بوطون كبار كروبد معناتها اللي يجيو او نيفو دو لا تاي حلوين كي نلبسوهم مع لي جين معناتها تاي اوت هكا معناتها لا كوب ديما نقول دروات ولا سكيني هذاك ديما انت والمخفو نتاعك. لونكولور تبدا اون في لي مونش فما حتى دي مونش بوفونت فيهم يعطيونا ان لوك ياسر مزيان. نتعداو للسيليكسيون الثانيه واللي هما معناتها نفس الستيل نتاع الكارديغان الاول اما هوني طويل ونجموا حتى نلبسوه معناتها كيما ستيل الغاب ولا مع ان تيشيرت ان ميساج ان جين الساك اون بوندولير نعطيوها ان ستيل هكا اوربان ولا كاجوال اكثر. نتعداو للسيليكسيون اللي من بعدها واللي هما هذوما من اكثر لي جيلي باش يكونوا توندونس على خاطر هذوما تصاور واخذتهم من معناتها لي كوليكسيون نتاع لي ديفيلي اللي هي 2020 2021 باش يكونوا برشا حاضر ستيل هذا اللي فيه لي غيور اي سورتو طويل وسورتو احنا شفناه الستيل هذا قديم شويه في لي زاني 50 في الفريب هكا هكا انا يحكي توندونس ماش فوالا اكزاكتومون. دونك ياسر باش يرجعوا على الاخر معناتها الموديل هذايا باش يرجع بقوه اي سورتو كي نلبسوه افيك هكا دي ماتيير اسي فلويد كيما لا روب اون سوا ولا معناتها ساتيني حاجه فلويد ولا لي روب اللي باللي فلور خاطر باش تقعد معناتها لامبريمي فلورال مازال زاده باش يقعد معنا في السيزون هذايا اوفر سايز الاكارو ياسر حلو سورتو لو ميلونج ما بين لي دو طون معناتها في الموتارد مثلا هوني وفي النوار واللونكولور تبدا اون في واللي بوطون يبداو خشين ويبداو اون ديغي ان في هكا بوا شويه في لي بوطون. دونك بالحق هذايا ستيل نتاع الجيلي ولا الكارديغان اللي هو باش يكون ياسر طالع في لي سيزون هذوما. دونك من توا فما خاطر هو كيلكو بوتيك شفت انا فيهم لي موديل هذوما. نتعداو للسيليكسيون اللي من بعدها واللي هوني كيف لو كارديغان اما لا سانتور قداش مهم انك تنجم تعمل لا سانتور والستيل اللايرنج اللي هو كيفاش نلبسوا الكارديغان تحته لا شوميز تحته الماريول معناتها هوني نجموا الستيل هذايا اللي هو ياسر معناتها باش ياخذ اي رواج على الاخر ستيلي وبرونشي اللي هو اللايرنج ولا لا سوربوزيسيون دي معناتها نتاع لي فيتمون. هوني بيان سور كي تبدا عندك انت شويه دي روندور وكل شيء نبعدوا عليه الستيل هذا مي باغ كونتر كي تبدا هكا ضمايمه وكل شيء او كونترير من لي ستيل اللي ياسر محبذين خاطر يعطيونا هكا دي فورم ومعناتها هكا يضخمونا شويه يزيدونا الكيلوات اللي ما عندناش اون فيت مش لازم. مي باغ كونتر صفصوف اليوم بالزهر جيت لابسه كارديغان اللي فيه لي بوش اللي هو زاد توندونس وطويل هكا المره هذايا شنو والله لا حكينا هكا دونك ومزيان اي لا كولور زاده ياسر حلوه هذايا ستيل زاده اللي باش يكون تري توندونس. نتعداو لي سيليكسيون اللي من بعدها واللي هوني كيف عندنا لي فورم جيومتريك زاده لي فورم هذوك زاده شفناهم زاده في لي زاني 70 زاده طلعوا وباش يرجعوا وسورتو اللي فما لي بيكولور ولا تريكولور ولا زاده اللي يبداو فما لي غيور او نيفو دو لا تاي ويكملوا في المانش زاده هذوما من لي ديتاي الحلوين. هوني نشوفوا لو ستيل هذا اللي تلبس تيشيرت وفوق
نحكوا لا روب فلويد معناتها لامبرسيون فلورال وفوقهم لو كارديغان اي لي بوتين اللي باللاسي معناتها هذا بالحق سي ان لوك ستريت ستايل نجم نقول حاجات معناتها تري برونشي تري فاشن للعباد بيان سور للمغروبه بالمود بوتيتر فما عباد ما تفهمهمش وتقول لك هذايا خلط وجلط اكزاكتومون دونك يظل اخر سيليكسيون هذايا لي مازال فوالا دونك هذوما عندنا لي جيلي اللي هما زاد طلعوا سنه اللي يبداو فيهم هكا اون ريليف معناتها ما عرفتش كيفاش الكروشي نتاعهم ولا الكعابر اون ريليف ولا زاد فيهم لي بيرل خاطر هذاك زاد لو موديل ياسر حلو اللي فيه لي بيرل مطروز كله باللي بيرل يبداو لي ديمونسيون نتاعهم معناتها كبير صغير اقل شويه من الحاجات الحلوين نشوفوا زاد لو لوك مع لا جوب اون تول حاجه هكا تري رومانتيك هذا بلوتو سي ان ستيل تري رومانتيك اللي نجموا معناتها نلبسوا حاجه كيما هكا بيان سور اللي يحب الستيل هذا يظل هذا اخر سيليكسيون في لي جيلي واللي كارديغان عليكم كان ما تاخذوا كارديغان كي تلقاو في الفري تشريوا كارديغان خاطر باش تستحقوا مع الاخر السيزون الجايه. ميرسي بوكو غوسي نمشيو نختموا مع لي شيف. احنا ساده المشاهدين وصلنا لنهايه المشوار المخصص للطبخ في برنامج الماتينال. الشيف فتحيه عاودت لنا برشا بسكوي للعشويات ولا حتى مع القهوه يتقدم يجيب بنين برشا هالبول وهذايا كيف ما قالت هي بالكاكاويه. تحكي لنا اكثر على تفاصيل ومن بعد نجيب للاطباق المالحه اللي اختارتها اختنا فاتن العصايري. أنا اليوم اخترت باش نعملها البسكوي هذايا اللي بالبات تاع الكاكاوية وبالكاكاوية كعب. الكاكاوية ماذا بيكم تقليوها مليح مليح حتى مرتين باش يطيب قلبها، كي يطيب قلب الكاكاوية راهو ما عادش يقلق وما عادش يولي انديجيست. الوغ خليتها المرة الأولى قشرتها فما كمية رحيتها حتى ولات بوغ دو كاكاوات ولات بات هي اللي عجنت بها البسكوي نتاعي. حطيت فيه بوغ دو كاكاوات فارينة سبيسيال جاتو وردة، حطيت فيه سكر فاني سمارت شيف عظم شوية زبدة. نجموا تعوضوا الزبدة بالزيت، الكاكاو زاد تقبل الزيت. حطيت له خميرة سمارت شيف شوية سكر محور. لميتها العجينة الكل في بعضها حتى ولات متناسقة. الميزان نتاع الفرينه انت والكونسيستانس انت كبر العظم انت وقداش المانيبيولاسيون نتاعو معناها تنجم فرينه تشرب برشا كيما تنجم ما تشربش برشا. انا هذاك علاش في الحالات هذه نختار ديما سبيسيال جاتو ورده اللي كي نعملها قياس ديما تجي صحيحه. الوغ لميتها ومن بعد عملتها كيما فورمت البول الصغير، حطيتها في فوق بابي كويسون ونحط فيها كعبة كاكاوية محمرة وتدخل الكوشة. كوشتي مسخنة في 200 ونطيح السخانة 180 باش تجيب سلة تنجموا حتى تطيحوا شوية 175 تقبل تيب خاطر باش تجيب واحدة واحدة كيما تشوف فيها. تخليوها تبرد شوية ومن بعد تفرغوها من البسكويات اللي يصبروا وما يصير لهم حتى شيء. ان شاء الله تكون عجبتكم دبارة اليوم. انا نقول لكم ابعثوا لنا اقتراحات ونرحبوا بكم وباقتراحاتكم ونعمل بهم راهو الكل. كما نشكر برشا المزودين نتاعنا في المنتوجات هذه المزيانه اللي يعاونوا فينا على نجاح اللي غوسات نتاعنا. انا نقول لكم الى اللقاء. مشكوره شيف فتحيه الشواشي على هالوصفه كما قلت لكم مميزه سهله ما تكلفش لا في الماتريال لا في حتى المكونات نتاعها رخيصه لكن مكونات ممتازه باش تعطينا نتيجه كيف ما شفنا هكا. احنا مع اختنا فاتن العصاري باش تقدم لنا شنو حضرنا اليوم من اطباق مالحه. نبداو بالكسكسي اكيد كل شيء تونسي. نبداو بسلطان الطاوله التونسيه اللي هو الكسكسي. الوغ اليوم اخترت كسكسي بالعلوش والخضره وشكشوك تفول وسلطه تفجل. الوغ الكسكسي خديت اللحم بيان سور حطيته في الطنجره معاه الحمص حكيت عليه بصله حطيت القلب نتاع سورتو خاطر عملته بالخرشف انا اليوم. القلب نتاع الخرشف باش يسيب الفاح نتاعو خاطر زاد ياخذ اكثر طياب من بقيه الخضره الكل. وفوحت ملح وفلفل اكحل وكركم وفلفل زينه وحطيت طماطم سيكان دوبل كونسونطري هذيكا وحطيت هريسه قليتهم مرقت بيان سور ومن بعد حطيت الخضره نتاعي طابت والكسكسي يفور على روحه وقعدت نتبع. طابت الخضره نحيها حتى طاب اللحم
وتفور الكسكسي وسقيناه. يعطيك الصحه. احنا اخترنا كسكسي جيد من عند ورده اكيد. كسكسي جيد اخترت اليوم من عند ورده بيان سور، ما نستغناوش على ورده في الكسكسي في كل شيء. الطماطم السيكام اوسي اللي والهريسه اللي عطاونا اللون مزيان اللي يعطيونا ولون مزيان للشكشوكه زاد. ولون مزيان للكسكسي وللشكشوكه والماكله تجي بنينه. باهي الشكشوكه كيفاش كانت؟ الشكشوكه حطيت بكعبات بنادق معاهم الزيت نتاعهم، وقصيت عليهم بصلتين باهيين اون لامين، وفوحت ملح وفلفل اكحل وتابل وطماطم سيكام وهريسه سيكام. مرقت شويه خليتهم هزوا الغلوه ورميت القرع. باهي برشا. هو قريب يطيب وانا رميت الفول، خاطر الفول توا مازال قريب ما يخفيش روح، ما ياخذش برشا وقت في التطيب. كي قريب الطيب كي طابت بلوتو حطيت قرينه فلفل وذره نعناع. يعطيك الصحه. هذه بالنسبه حتى ياسر بنينه للشكشوكه القرع. والسليطه كما وريت الساده المشاهدين قبيله، حطيت شطر قارصه، حكيت فيها الاحمر نتاع الفجل معاه الملح باش يسيبك اللون هذاك، لازم يكون القارص معاه الملح. وخليته شويه في القارص هذاك، ومن بعد حطيت بصله جيده وحطيت القلب نتاع الكلاف قصيته جيد مع الفجل، وخلطت مع بعضه، فوحت ملح وفلفل اكحل وصبيت عليهم شويه زيت زيان وزينته بالكبار والزيتون، وحطيت فيه اليوم اخترت جبن مرياح اللي هو الكومباني اللي مفوح بالنعناع والإيدا، هما اللي اخترت باش نحطهم في السلطه نتاعي اليوم. وصحه وبشفاء، وان شاء الله غدوه موعدنا في حاجه جديده. يعطيك الصحه. غدوه دبره جديده اكيد تستنى فيكم الساده المشاهدين على قناه 9 في برنامج الماتينال. انا نحب نقول للناس اللي تبع في جديد نتاع الاكاديمي دي شيف، نقول لكم راهو صحيح حاليا ديجا الدوره نتاع التسجيل للصغيرات اللي باش يقراوا عندنا ان شاء الله في السنه المقبله من تو. تنجموا تتواصلوا معنا من خلال صفحتي التواصل الاجتماعي على الفيسبوك ولا على الانستغرام، والا تنجموا تطلبونا على الرقم 23 06 14 14 باش تسجلوا ولادكم اللي يحبوا يقراوا في الكويزين والا في الباتيسري. عندنا بي تي بي والا بي تي اس، يعني نقبلوا من مستوى السنه الثانيه ثانوي فما فوق، وحتى البكالوريا باش يقراوا زاد بي تي اس. عندنا في الحلو والا في المالح تضمنوا مستقبل صغيراتكم، هكا تعطيهم صنعه يد كيف ما يقولوا يوفى مال الدين، وتبقى صنعه اليدين. في الاكاديمي دي شيف ثم اكيب كامل على ذمتكم باش تجاوبكم على كل تساؤلاتكم. اللي يحب يجي على عين المكان ينجم يجينا ال 14 نهج الامام الرصاع مون بليزير تونس، وغادي يلقانا في استقباله. انا نقول لكم ان شاء الله موعدنا غدوه في نفس التوقيت كيف ما نقول كل ديما اللي قناه التاسعه اختارت انه يكون برنامج الماتينال هو برنامج الصباح مع الساده المشاهدين الاوفياء لينا الكل. الى اللقاء. ميرسي بوكو لي شيف. لي روسيت الكل تلقاوهم على باج الماتينال. نجيو الريميرسيمون مع روسي. كالعادة نشكر متابعي الماتينال على قناة التاسعة، ونقول لكم ابعثوا لنا الاقتراحات نتاعكم ومساجاتكم على الباج اوفيسيال الماتينال غوسي ستايل انستغرام وغوسي ستايل فيسبوك. جو ريميرسي جويس اللي تلقاوها في سكر نابل وياسمين حبامات، دونك عنده 50% على الفونت اون ليني وفي البوتيك. باج انستغرام وفيسبوك جويس. جو ريميرسي ايغالمون جولييس بور لي شوسور اللي عنده اكثر من 15 بوتيك على كامل تراب الجمهورية، اللي الباج فيسبوك وانستغرام شوسور جولييس، واللي عنده لي سولد يوصلوا حتى شيء 150 إلا 50%. جو ريميرسي لارتيست كوافور يمن اللي تلقاوه في حي الواحات، باج انستغرام وفيسبوك لارتيست كوافور يمن. نقول له ميرسي بوكو وديما راني ساتيسفيت. نعمل ريميرسيمون البوتيك سيسترز اللي قاعده تلبس، هي تلقاوها في العوينه داخل حي الواحات، باج فيسبوك بوتيك سيسترز، باج انستغرام فاشن بوتيك سيسترز. ريميرسيمون زاد كيف لارتيست كوافور يمن تلقاوه في حي الواحات بور لا ميزون بوتي، باج فيسبوك اي انستغرام يمن لارتيست كوافور. زاد كيف ريميرسيمون الجولييس شوسور إلى شوسور جولييس تلقاوها في اكثر من 15 بوان فونت على كامل تراب الجمهوريه من الشمال حتى الجنوب. لي بروموسيون والا لي سولد توصل عنده حتى 50%. باج فيسبوك اي انستغرام شوسور جولييس. ميرسي بوكو صفصوفه. نجيو العمده كالعاده نجو ميرسي سي ان ديم على الحوايج. دونك سي ان ديم تلقاوها موجوده في سكره كما تلقاوها موجوده في المروج واحد. باج فيسبوك انستغرام سي ان ديم سكره. بور لي شوسور جو ريميرسي انورميمون اشريني على لي شوسور. دونك دي سولد 50 et 40% بور اوم اي فام. دونك ادخلوا على الباج فيسبوك اشريني كومونديو لي شوسور نتاعكم والبايمون على ليفريزون. جو ريميرسي امين كواف وكا حاجه الحمد لله. جو ريميرسي امين كواف تلقاوه موجود في دخلة حي الواحات باج فيسبوك امين كواف.
ميرسي بوكو عماد البقلوطي. انا كيف نشكر يامن الارتيست كوافور تلقاو في حي الواحات باش فيسبوك وانستغرام يامن الارتيست كوافور. نشكر البوتيك سي ان دي تلبس في عماد كيما سمعتم بكري شويه تلقاوها في طريق سكره كما تلقاوها في المروج واحد باش فيسبوك وانستغرام سي ان دي سكره. نشكر انزو شوز تلقاو في المنزل الثامن كل جمعتين عندهم دي برومو خلاف تويكا فما سولد ديجا اما كل جمعتين عندهم زاده نوفيل كوليكسيون. ميرسي بوكو ليكيب تكنيك كيب الاعداد زميلتنا منيا الحرزي مشاهدي برنامج الماتينال داخل وخارج التراب التونسي نقول لكم بسلامه ملتقانا غدوه ان شاء الله. نعرفوك مرأة حاذقة وقديرة، تبعناك في الكبيرة والصغيرة، تعلمنا منك سر العجنة بالليد وخلطة السميد وحرفتها وفتلتها بالكعبة لين تشيح عجنتها. اللي شفناه تبعناه باش عملنا قبلنا حلالم أصلية كيما حلالم كل مرأة مجدية. حلالم وردة البنة الزمنية. وردة سرها المحبة. جبن مرياح 100% حليب. مع سماحت شيف مسهلها البنة. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها، محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. ليبرتا للأسفار والسياحة، حجاجنا معتمرين في مم وعينينا. بالما une eau d'une excellente qualité. أنا جربت بالما وانتي وقتاش؟ بالما source de nature au quotidien. يا سادة يا مادة يدلنا ويدلكم لطريق الخير والسعادة. اليوم باش نحكي لكم على راجل دارها شليلة ومليلة يفركس على شكون يلقى له حل للتشنشينة. هاد التشنشينة هذه تقول على حاجة تونسية كوتتها أقوى من أقوى كوتة توصل لتربحك 200 مليون وفلوسك تاخذهم جارانتي ماهوش تحت التوتة. هاك الرجل المسكين اصبر أكثر من صبر أيوب بسنين حتى لين ضعاف اتعل وما لقاه حتى واحد يعطيه الحل. منين باش يلقاه الحل؟ الوقت هذاك ما فماش نت. أما توا اجبد تليفونك وطول ادخل على تونس بات. تونس بات أقوى من أقوى كوتا.